هذه القصيدة من كلمات وصوت خلف بن عطيه المالكي، وهي مرثية في الشاعر الكبير عيظه بن طوير رحمه الله رحمة واسعة. يا لا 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 الله يا عيظه بن طوير يرحمك رحمة واسعة. أشهد أن فقدنا رمز معروف من دعوى بجيله، كان شامخ كما سلان يبدي مع داعي وجوبه. القصايد لا ميزان عنده وتقديرا وحكمة، وان تكلم فكل الناس تسمع لعيظه بن طوير. إن حضر فالمحافل كان هرجه ومنطقه مثمن، والقصايد لها معنى وتلقى بها القول الثمين. بعد ما مات عيظه عندنا مات مفهوم القصايد، ملا عندنا خطر بعد مات يا شيخ القصيدة. يلا عوض علينا والقبيلة بها شعار ونعم، ياخذون الرياض والمكانة وفيهم كل خير. يوم نفرح بهم ونقول جانا الفرج ممات عيظه، رسمين المناهج مثل ما كان رسم أبو منير. لا زواهق ولا خله ولا يعتمد جرح المشاعر، كل حفله وبوزع كان قوله يجمل ما قفاه. نحمد الله وصول الخير موجود في هذا القبيلة، لغدا شيخ منا عوض الله من بعد مياه، لغدا شيخ